انا رايدم وهاي ليان بنت اخوي. اليوم راح نجرب نكهات شيبس ليز الجديدة، واكيد هذا مو اعلان الشركة ليز، اشياء شفناهن وحبينا نجرب. عندنا بنكهه الدولمه وبنكهه البرجر. وشنو؟ نكهة المشاوي ونكهة الكباب. تمام، بيمن نبلش؟ الدولمة. يلا نبدي بهذا ابو الدولمه. بلش. قرمشة الشبساية كلش طيبة ومعباية نكهة. شنو رايك بيها؟ طيب، بس بيها شوية حرورة. شوية حرورة، يعني ما يناسب الأطفال. إذا يشترون الأطفال راح يسوي لهم شحطة هنا بزردومهم من الحرارة. فايش قد تقييمك؟ 9 من 10. أنا راح أنطيه 9.5 من 10، لأن أنا أحب الأكل ال spicy، بس هذا ما أنصح به الأطفال. وهسه لمن تختارين؟ الكباب. أبو الكباب، يلا. هذا أبو الكباب. طيب. مو تحسيه اكو طعم كباب صدق؟ يعني نفس الكباب العراقي اللي احنا نسويه. صح، حتى بي طعم فحم. القرمشه هم زينة، هاي بي طعم فحم وما بي حرارة، مو spicy. لا. اذا هذا ايش قد ننطيه تقييم؟ 10 من 10. هذا 10 من 10. وهسه باقي لنا البرجر والمشاوي، ايش تختارين؟ برجر. يلا. التتبيله مالتها زينة ها؟ شوفوا التتبيله مالتها كلش زينة، ممتازة. كلش طيب. حسيت هذا اطيب واحد بيهم. هاك بعد. همينه ما بي spicy. لا، مليان بهارات. مليانة بهارات صح. قرمشه ممتازة، كمية هم زينة. وكلش طيب. كلش طيب. لو اكو اكثر من 10 من 10 ننطي، انت ايش قد تعطيه؟ 10 من 10. وباقي لنا اخر واحد اللي هو بالمشاوي. يلا. طبعا هذا الماكس، هاي مو من النكهات الجديدة، هذا اكيد انتم مجربيه قبل، بس هذيك كان النكهات جديدة. باعوا يجي هيك مزقزق، مو شبسايه عدله. طيب. طبعا هذا كلش احبه، هذا اذا تجيبوا لي الكبير من يعني الكيس الكبير الحجم العائلي نكمله. هم كمله، كلش طيب. كلش هذا ايش قد نقيمه؟ بس مو كله 10 من 10 و9 من 10. لا. مو معقولة. هذا 8.5. 8.5، شنو السبب؟ فكري. ما بيه هواي طعم بهار يعني. المفروض طعم. نكهة اكثر. إيه. يا بحطوا لنا نكهة اكثر شركة ليز اذا شفتوا هذا الفيديو. زين، انا راح انطيه ايش قد؟ ايش قد تتوقعين؟ ايش قد؟ هذا راح انطيه 10 من 10، لأن صدق يستاهل والله. هلا يونا، وين رايحة؟ تحتاج شيء راح اكلهن. يابا تعال بقي لي شوية.